اي واحد هيشتغل في مجال الكول سنتر او خدمه العملاء لازم يكون عارف ان في 5 من المهام او الواجبات الاساسيه اللي لازم هيقوم بيها كمهام اساسيه اصلا لوجود الوظيفه اللي هيشتغل فيها. وده اللي هنعرفه في حلقتنا النهارده يا صديقي العزيز، فيلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا وسهلا بحضراتكم مرة تانية وفيديو جديد وحلقة جديدة. كالعادة انا معاكم عمرو رضوان، ودي قناتكم قناة رضوانيات، اول قناة متخصصة في مجال الكول سنتر وخدمة العملاء في مصر والوطن العربي كمان. وخليني افكركم ان احنا هنا على القناة بنقدم لك المعلومة دايما بشكل سهل وبسيط بدون اي كلكعة او تعقيد. حلقتنا النهاردة هنتكلم فيها وهنجاوب على سؤال مهم جدا، وهو موظف الكول سنتر بيعمل ايه الدور اللي بيقوم بيه، او بمعنى اصح ايه هي واجبات ومسؤوليات ومهام موظف الكول سنتر او موظف خدمة العملاء. وده اللي هنعرفه بالتفصيل في حلقتنا النهاردة في 5 مهام اساسية بيقوم بيها. فيلا قبل ما ندخل في التفاصيل صلى على الحبيب قلبك يطيب، وتعالى اقول لك ايه هم ال5 واجبات او المسؤوليات الاساسية لموظف الكول سنتر او خدمة العملاء. أول حاجة معانا وهي sharing information about product and service، بمعنى أصح مشاركة المعلومات عن المنتجات والخدمات اللي الشركة أو المؤسسة اللي أنت بتكون شغال فيها أو اللي بيكون فيها الموظف شغال بيكون مسؤول عن توضيح كافة التفاصيل المتعلقة بالمنتجات والخدمات، الأصناف، الأسعار، إيه الحاجات الموجودة، طريقة الاستخدام، الطريقة الأصح للتشغيل وغيرها من حاجات كتير جدا بيكون مسؤول عنها الموظف او ممثل خدمه العملاء ان يوضحها للعميل الخاص او اللي بيتعامل مع الشركه او المؤسسه زي ما اتفقنا اللي بيكون شغال فيها. تاني مسؤوليه او واجب من واجبات موظف خدمه العملاء هو answer customer questions، الاجابه على اسئله العملاء. وبما ان في منتج او خدمه يبقى لازم هيكون في عميل، وبناء عليه هيكون موجود في اسئله. فبناء على الجزء ده هو بيجي دور موظف خدمة العملاء. اصلا الوظيفة دي اصلا معمولة من ضمن وظائف او مسؤوليات انه هيجاوب على كل اسئلة العملاء، لانه العميل دايما هيتصل، فلازم يكون في موظف موجود على مدار الساعة يجاوبوا على استفساراته المتعلقة او المحيطة بالمنتج او الخدمة اللي هو واخده من الشركة اللي هو شغال فيها. فبناء عليه انا موجود عشان ارد على استفسارات العملاء او ارد على اسئلتهم بمعنى اصح، سواء الاسئله دي هي استفسار او اللي هو حاجه متعلقه بالمنتج نفسه، او كمان ان انا موجود عشان اقدر اعمل لهم مقارنه ما بين واديهم حلول بديله او ادوهم المشوره حول المنتجات او الخدمات اللي انا بقدمها، هل هي بتلبي احتياجاتهم ولا لا الى اخره. فدور اساسي تاني هو الاجابه على اسئله العملاء. ثالث حاجه ممكن اقول لك عليها من الادوار الرئيسيه لموظف الكول سنتر وخدمه العملاء هو responding to customer complaints. دور اساسي ورئيسي لموظف الكول سنتر هو الاستجابه السريعه لشكاوي وشكوى العملاء اللي بيستقبلها عن طريق التليفون او القنوات المختلفه، واللي بيقوم بتصعيدها للادارات المسؤوله عن الحل، او ان هو نفسه بيقوم بحلها لو الحل في ايديه، عن طريق اتباع الخطوات او ترابل شوتنج او ايا كان السبيل او الطريق لحل مشكله العميل، والمتابعه كمان عشان ده يقدر انه يحتوي العميل وكمان يحافظ دايما على رضاه وزياده انتمائه وولائه للمكان او للشركه اللي هو او المؤسسه كمان اللي بيتعامل معاها. فدور اساسي اللي هو الاستجابه السريعه لشكاوي العملاء. رابع حاجه ممكن اقول لك عليها من المهام الرئيسيه وهي processing orders. العميل لما بيجي لك وبيطلب طلب معين، سواء الطلب ده خدمه جديده، ترقيه باقه، ان هو انا عاوز اعلي الباقه اقلل الباقه، ده طبعا بيختلف طبقا لطبيعه ومجال عمل الشركه او المكان اللي انت بتكون شغال فيه. ولكن اي حاجه بتتطلب انك تعمل اوردر معين على السيستم بناء على طلب من العميل، زي ما اتفقنا، اضافه خدمه اضافه منتج جديد، متابعه مثلا طلب على السيستم الى اخره. فبناء عليه انت وظيفه اساسيه ليك كممثل خدمه عملاء هو بروسيسنج اوردر، اللي هو انك بتعمل طلب العميل على السيستم وبتنفذه. ودي الحاجه الرابعه او الاساسيه اللي بيقدر يقوم بيها موظف خدمه العملاء او موظف الكول سنتر. طيب نروح بقى لاخر مسؤوليه من مسؤوليات موظف الكول سنتر او خدمه العملاء، وهي documenting customer interaction،
بمعنى اصح تسجيل كل التفاعلات والتعاملات اللي بيتم ما بين الموظف والعميل خلال المكالمه على السيستم. بمعنى اصح ممكن اقول لك بيتعمل لها ارشيف بمعنى اصح، علشان لما العميل يتصل يبقى في هيستوري، في تاريخ للعميل ده عندي اقدر ارجع له، سواء ان انا هتابع بقى اللي هو تاريخ الشكاوي، الطلبات اللي بيعملها، هتابع شكوى كانت موجوده عنده. بمعنى اصح يكون عندي بروفايل كامل للعميل، واللي هيساعدني بشكل كبير جدا ان انا احطه في كاتيجوري معين، او ان اخد اي اجراء على الخط ده طبقا للهيستوري او الاكتيفيتيز مثلا، او التري ايا كان المسمى في اي شركه اللي انت هتكون شغال فيها. ولكن هي انتر اكشن بتتم ما بين الموظف وما بين العميل، لابد انه يتم تسجيلها على السيستم، بواقع ان كل سؤال بيقابله اكشن بيتم او تسجيل على السيستم، عشان يبقى في CRM او في حاجه اقدر بيها ادير الاكشن او الاكونتات او اللي هي الحاجات المتعلقه بالعملاء اللي هم مشتركين عندي. وده شيء اساسي ودور اساسي او مهمه اساسيه من المهام اللي بيقوم بيها موظف الكول سنتر او خدمه العملاء، وهو دوكيومنتنج كاستمر انتراكشن. وبكده يا صديقي يكون في نهايه الحلقه اتكلمنا مع بعض عن اهم 5 مسؤوليات او واجبات او مهام بيقوم بيها موظف الكول سنتر او ممثل خدمه العملاء في العموم. وكالعاده حبيت ابسط لك او حاولت ان انا ابسط لك الامور بقدر الامكان بدون اي كلمات مجعلظه او مكلكعه ممكن انت ما تفهمهاش او تصعب عليك الامور اكتر. واتمنى تكون المعلومه وصلتك زي ما انا عاوز، زي ما اتفقت في بدايه المكالمه، انه دايما بحرص ان المعلومه توصلك بشكل سهل وبسيط بدون اي كلكعه او تعقيد. وفي اخر الحلقه لو انت استفدت طبعا مني باي معلومه حتى لو صغيره، دعمني بلايك كنوع من انواع الدعم والاستمرار في تقديم المحتوى والمعلومات اللي بتفيد اخواتنا اللي شغالين في المجال. ويا حبذا كمان لو انك تعمل شير الفيديو ده مع اي حد انت مهتم انه يوصله المعلومه كمان. وفضلا وليس امرا انك لو لسه مش مشترك معنا في القناه انزل دلوقتي سجل اشتراكك معانا وفعل الجرس على اشعارات الكل عشان يوصلك اشعارات بكل فيديوهاتنا اللي جايه ان شاء الله. حلقتنا النهارده خلصت ولكن حكايتنا لسه مكمله كالعاده. استنوني في الفيديو اللي جاي والحلقه الجايه. سلام.